شوف. أنا عايز مسدس، مش عايز شوتجن. أنا كده مش هعرف أقتل أي حد من غير مسدس. بس هو مش تحت السكينة، فأنا مش هينفع أستخدم برضه السكينة. ممكن أقول ممكن أستخدم سكينة، بس لا مش هينفع. لقيت بادي أرمر كويس الحمد لله. لقيت المسدس واللي جاي من المبنى ده تقريبا. أنا إيمي مش أحسن حاجة بالمسدسات، بس يلا أنا أدينا بنعدي. أنا بحب المسدس ده جدا. المسدس ده حلو جدا، بس في البيت مش محتاج حاجة. وفي حد جاي من هنا. أيوه أنا عايز أنشن بحيث إنه على طول. خلي بالك أنا بلعب سولو سكواد، الموضوع ممكن يكون صعب شوية. إيه ده؟ هو راح فين؟ دلوقتي السكواد ممكن يفتحوا ييجوا ويدمروني حرفيا. مش عارف أنا ممكن أعملها ولا لأ. فيرست تراي، بس اديني بحاول. ان شاء الله لو لقيت على الفيديو ده دعم حلو هعمل تشالنج نايف اونلي سكينة بس. Flight will arrive in 1 minute. Airdrop flight will arrive in 1 minute. في حد استخدم الارمر بسرعة. Safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered. مين مش شايف؟ مش عارف ليه، بس ساعات بتجاهلها كده عادي يعني، ولا كأنها موجودة. في حد بيضربني منين؟ مش في حد تاني. في حد تاني. انا همشي. مش عارف، بيحس ان انا ممكن اموت. عشان انا حاسس ان انا بغش يا جماعه، فانا رميت الاسم تاني خلاص ومبقاش معمول ايكويب معايا غير مسلسل بس. عشان ليه حسيت ان انا بغش. في حد هنا عمال يمشي وانا مش عارف هو عمال يمشي فين. مش عارف. جاي من هنا.
يبقى في حد تاني. في حد تاني فلازم اكفر. هو جاي من هناك كده. ليه؟ هما اتنين. هما الاتنين عايز اموت الاتنين، مش عايزهم الاتنين يموتوا بعض، او ممكن يبقوا مع بعض في نفس التيم، او يبقوا هما كده الاتنين مع بعض في نفس التيم. عايز تاني بقى يطلع لي، مش عارف ولا حاجة. لوت مفيش. رميت السلاح تاني. هما رموا ولا The revived flight will arrive. انا كنت بهيل، سمعت حد اهو هناك. اوبس، الجيم ساعات بتعلق كده يمنع عادي. هو جهاز ما كنت عملت الحمد لله. جبت واحد. نبدأ على دي كليف تقريبا. شوف الناحية التانية كده. Airdrop has been delivered. مشكلتي انا عايش سنايبر، انا دايما بلعب سنايبرز. Chip terminal is almost ready. مشكلتي مفيش سنايبرز، وانا بحب العب بسنايبرز دايما في اي جيم بلعب بسنايبر، لان السنايبر بس حاجة فظيعة كده. The safe zone is collapsing. The last revived flight will arrive in 1 minute. في طلب يبقى هم عند Only الدرب. 2 teams left, getting close to victory. We have a winner. winner first try solo squad نجحت. بس كده، وده كان فيديو النهارده يا جماعة، اشوفكم الفيديو الجاي، سلام.